السلام عليكم، شلونكم اصدقائي وشخباركم؟ طبعا فيديو اليوم راح يكون مختلف، وانا معودكم على هاي الجملة. ليش؟ لان انا فيديوهاتي دائما تكون مختلفة. ليش؟ لان المحتوى مالتي منوع، ما ثابت على محتوى واحد. ففيديو اليوم، تعرفون اتجاهنا دائما يروحون على الشغلات التعبانة، اللي هي شنو هي؟ الهدايا ام اثنين بربع، المسدسات، الما اعرف شنو هي، هاي الشغلات التعبانة. فاليوم جبت هاي الهدايا. هدايا شنو هاي الهدايا؟ هاي الهدايا هاي الاكياس اللي تنباع هدية اثنين بربع، وحدة بربع، وحدة ب500. فراح نجرب هاي الهدايا. اشتريت اليوم انا درزن، نشوف شنو بداخلها، ليش الجهال ترغب هاي الشغلة، ونشوفه هل تستحق هاي الربع او ال500 او لا. فخلينا نفتح الاكياس اليوم مال هدايا، كلها درزن كامل جبنه. فظلوا ويا الفيديو ومشاهدة ام الممتعة. خلينا نفتحهم. هاي طبعا الهدايا هيك تكون شكلها. شنو يا رب، دعاوي شنو؟ خلنا نحسبهم بالبداية هنا ايش قد. طبعا حسبناهن وطلعن 30 قطعة. هاي ما ادري ايش بيه، والله مبينة شغلة تبيني. خلينا نحطها على صف. هاي هنا حفظوها، اخر شي نفتح. طبعا 30 قطعة، خلينا نفتحهن ونشوف شنو هو اللي بداخل هاي الهدايا. طبعا هيجي هوسي، فايش راح نسوي؟ راح ننزلهن جوا ونظل نصعد هنا وحده وحده حتى نعرف شو يطلع عنا، من هيجي كل شيء ما راح يبين. وهاي قلنا خليها على صفحه، لان ما ادري ايش بينا بيها هواي غراض. خلينا نجي نفتح هسه اول شغله اللي هي هاي. شنو؟ طبعا كرتوني، كرتوني كل شيء ما بيه، لا رسم لا رقم لا نعال. استغفر الله، فرق هذا واحد كيس فارغ، كل شيء ما بيه، بس دعبله. والله هذا خوش صوت، زمن الدعابل. وهاي القراصة، يلا طيب جال اخوي. وهاي الكرتونة، زين هاي الكرتونة شنو سالفتها؟ جرب بها القراصة شلون تشلب؟ لا صدق شنو سالفة هاي الكرتونة؟ والله هاي أول شغلة فاشلة، ولو طفلة أني ما أخليه يشتري هي الشغلة. شنو دعبله هاي؟ هسه ما عرفنا هو ولد بنية، شنو قراصة شنو دعبله؟ والله هاي أول هدية فاشلة. طبعا ايش راح نسوي؟ شكو شغله تطلع بالهدايا راح نجمعها بهذا الكيس. هذا شوف باعو، خلينا خليه هنا او بالقاع. هاي هنا والله شغلتهن مبينه تعبانه، فايش راح نسوي؟ نصعد هنا 4 اكياس، 4 اكياس ونفتح ونشوف شنو بداخلهن. هذا واحد، هذا 2، وهذا 3، وهذا 4. طبعا خلنا نصير صادق وياكم، والله انا لهاي الهدايا لا فاتحين ولا شايفين ولا اعرف شنو بداخلهن، حتى لا تقولون هذا هو اللي حط الكرتونه بداخل الهديه وجاي يفتحها. جاي يفتحهن قدامكم حتى نشوف شنو هن ذني، يستحقن طفلك تخليه يشتري هاي الهدايا لو لا. فهاي الهدف من الفيديو، فهمتوا؟ شوف هاك كيس وحتى مشقوق، ما ادري ايش حاطين بيه باقينه شنو. اي وهذا قلم جاف، والله يكتب لا، اخ يكتب شنو، كتب شويه وقطع. يلا مطيك وياه انا ببالي. والله الشغله زينة، مو عندنا طاق يا اخي، شنو ما تقول لا، يا قلم زايد اعطيتني اياه حطيته بهاي الهديه. هاي الكيس شنو بيش بكتوا منه، ايش اخذتوا وباعوا فارغه. يلا زين، خوش شغله. ايضا قلم او اوفه. هنا قلنا نفتح اربع اكياس، شوفوا شو يطلع بيهن، نزلهن جوا. هذا هم قلم، نفس السالفه. شنو باقي؟ الخطه ام قلم، والله نفس الشيء، بس واحد هذا بهاية عشان توقع. هاي بهاية، هاي ما بيها من هاي، يعني ما اعرف درزن مال اقلام ما زعلها الهدايا. ما هذا هم كتب، شو شنو كتبن شوية ويوقفن، شنو سالفته هذا؟ وين هاي الكرتون اللي طول؟ اما خليه هنا. شوف شنو طلبتها، هاي الكرتون. زين، حاطي لك القلم كرتونه حتى تجرب. هسه عرفت شنو فائدة الكرتونة، حتى تجربه يكتب لو لا. ترى هم يفتهمونهم، شو لازم اعطي لك شغلة بيها فايدة. يابا هذا القلم ما يكتب، هاي مو خوش شغلة. ندرس هذا القلم لا هو يكتب لا هو زين. حاطينه شنو ديكور؟ انا هنا احطه. الله، والله قلم رجال اعمال. هذيك هاي فرغ، هاي الكرتونة ذبها، راح تنترس الغرفة زبالة. تعال نظف ورا الفيديو. هاي الشياسة، بس انا بدي اعرف شنو اللي بداخلها هاي الشياسة، نوب مشقوقة. يا الله، ايش بايقين منها ما تعرف. وهاك ذيك ايش قد طلع عني؟ دعبلة واحدة وقراصة. هاي نفس القراصة بس دعبلتين هالمرة، زين يعني متطورين. الله، هاي باحة فارغة، وهاي الكرتون ذبيتها مال هاي القراصة، ما ادري شنو درزن موزعين على ذن ما. يلا نجمع دعابل اليوم، من نخلص هاي نلعب game. اي هاي لزقات تعبانة مال جهال. يلا طيب جهال اخوي لزقونا بالدفتر. وهاي هم دعبول. يابا شنو سالفة الدعابل؟ رحمة ربكم ترى ماكو السالفة والله. هاي هم فرغت، باعوا شنو. الله يا عم على هالسالفة مقطعينها. وهسه خلينا نصعد بعد أربعة، 1 2 3 4، عم 5. خلينا نصعد، صار له واهس. شنو يبا؟ بس دعابل وورق وما ادري ايش. هاي كرتون همين، يا الله. وهاي هم قلم مبينات، هاي هم دعابل وما ادري شنو، شي جديد. يا الله كرتون خرب الحال. يا خلينا نفتح ونشوف شنو الوجبة. والله عم نقطينا وحرامات جهنم خطيه نقطون بهاي السوالف. فانصحكم لا تشترون من هاي الشغلات التعبانة، اشتري لك اكله وتشبع بيها او شربة تشربه احسن من هاي الشغلات التعبانة صراحة. هاك كرتونة، يعني هاي الكرتونة شو استفاد بيها رحمة الله؟ اهف بيها بالصيف؟ والله ما اعرف. هاك هاي شو، والله شي جديد، ساعة ما ادري شنو من هاي اللعبة، ما اعرف شلون. ساعة مال جهال حلوة. اول شغلة تطلع بهذا شي جديد، مو دعبلة ولا قلم. هنا حتى ما تصير ما شلون. المهم بعدين هاي طلعت هنا وياها دعابل اثنين. هاي الدعابل ما شنو سالفة، ما شي اسمه الدعابل وموزع على الهدايا، والله ما ادري. المهم خلينا هنا بعدين نشيلهن. هاي الجاي يظلن يوقعن، نزلهم جوا وهي تصفى. هذا الكيس ايش بيه؟ اوه شي حلو، هذا شي حلو. اذا اقول لكم شنو هذا تحطون like؟ حطوا like. شغله تعبان. هاي المسدس ابو اللزقات يلزق بالجامع، والله حلو مال جهال بس صغير. هاي شنو؟ هاي شنو؟ يلا شنو كان بيها؟ اعطوني اياه، لا موتكم وتموت فارغ. هاي شنو؟ كيفت انا عبالي لزقات والله. صديق كذي. هاي طلع عندنا وساعة. يلا ذا شغلات شوية حلوة، يسون يسون. لا تلحون لا تلحون. كرتونة كالعادة. هاي الكرتونة ما شنو سالفتها. استغفر الله يا الله. ودعابل هم كالعاده، وهاي الساعة نفسها المساء طلعت لنا، هسه طلعت، كرروها عادوها. شلون الواحد من يطلع كمال بدرس ويعيدوا له دور ثاني. هاي شنو بيه؟ هاي قلم مبين ولا زمت مبين. ها قلم يابا كالعادة، قلم قلوم، وهم راح يكتب شوية ويقطع. باعوا، شوفوا قطع، ما ادري شنو موقتيني، ما ادري شنو. وكرتونه كالعاده، هاي كل شيء ما بيه، يكتبون عاد مبروك فشي بيه. هاي ايش بيه؟ لا بس قد يلحون. نفس السالفه، همين هالمسدس ابو اللزقات الصغير، كرتونة كل شيء ماكو. يعني والله انصحكم لا تخلون جهالكم يشترون هاي الشغلات التعبانه. 1 2 3 4 5. طبعا انا سويت هذا الفيديو وصرفت هاي الفلوس حتى جهال اخوي من يشوفون هذا الفيديو ما يشترون من هاي السالفة التعبانه، وانتوا لا تخلون جهالكم يشترون من هاي الشغلات، لان اغلبها الشغلات تعبانه. يعني ها كرتونة فارغة يحط لك قلم ما يكتب، شنو هاللعبون نفس صديق كذي تشتريها بربع و500 واثنين بربع. والله لو تشتري لك اكله استفاد منها احسن لك. وانا طبعا مو بس هالسحبه راح اجربها، راح اجرب هواي سحبات، بس اتمنى تكتبون لنا جواب التعاليق اذا تحبون هيك فيديوهات، تكتبون لنا جواب التعاليق وراح اسوي لكم فيديوهات افضل واحلى من هاي الفيديوهات. بس كون اذا حبيت مثل هاي السلسلة او مثل هذا الفيديو كتبوا لنا جواب التعاليق حتى نعرف ونسوي لكم فيديوهات نفس هذا بس بسحبات، يعني مثلا غير شكل صندوق عشوائي وهي الشغلات. والله هم كالعادة باع كرتونة ودعابل الاثنين، وهاي القراصه، هاي القراصه خبلتني. يعني بنات اخوي 3 حاطين 4 قراصات، ليش؟ صدق كذي. والله ما اعرف شو اقول لك. نواي صيني كان شوين، والله كذب بالصين ما يحطوا لك شغلات تعبانة لو يجرب. كرتونة كالعادة، بس هاي الكرتونه شوي كبيرة يعني مدارينها، ما ادري شنو الظاهر مال سنيكرز شيء. وهمين قراصه ودابلتين، ما ادري شنو سالفة القراصات. يلا بنات اخوي خي شبعن قراصات، لزقه هنا. المرة لزقه ودعبلتين، نوعوا نوعوا. هو لو يلحون بالشغله لو شغله تعبانة لزقه، يعني يا هسه لزقه ممي وما اعرف شنو. دعابل اثنين، كيس دعابل هسه راح اطلع. من يشتري دعابل؟ 15 بربع. هذا المسدس اللي لحوا بيه، وهاي الكرتونة الفارغة، وفرغت السحبة على اساس سحبة، هاي سحبة حرامات والله واحد يقول عليها سحبة. هاي الكرتونة التعبانة. هاي الدعبولتين، وهاي القراصة نفسها هاي خراب، وأنا حط لكم غير رسمة. مليت من هذا الشكل. يعني طبعا هاي الظاهر مسوينها بجميلة، شوف وين هم بديهم جايب ياكلونها من هاي سحبة تعبانة ووضعيتها تعبانة، تارسينها دعابل، ما ادري شنو سالفتها. ظن الخمسة مالاتنا راح نفتحهن، 2 3 4 6 7 8، ظلن 8 ظلن بعدنا. نشوف ذنب والله شنو. والله مبينة دعبول كالعادة. لزقة هاي والله شوية حلوة اللزقة نطلع بيها شوفها، هاي مو مثل ذيك اللزقة ممي وما اعرف شنو، يعني حتى اعطيها للجاري يستحي يلزقها. وين وضعي التعبان هذا؟ اقول له وحدة المرة مو اثنين، ما ادري ليش. كيس هذا فارغ، هذا كيس والله قلقني يا الله، ما ادري شو يحطون بيه، بايقيني ما اعرف شنو، زبالة يذبون بيها ما اعرف. وهاي الساعة همين كالعادة دعابل اثنين. صديق كذي يمكن هالفيديو يمكن حتى ما راح انشره، عيب زحمة. ايوه علي، هاي لزقة كالعادة. دعابو الاثنين، صدق كذي. ترسنا لزقات ودعابوي واقلام ما تكتب. ها، هاي المسدس ابو اللزقات. اوه، هاي خوش لزقة والله، نفس ام الممية بس مغيرين لونه. وبعد دعابل، دعابل اثنين بس. شو بيها؟ واحدة بيها اثنين. يابا، دعابل 15 بربع، يا اشتري، طلع فلوس السهل. كارتونة كالعادة. اوه، شو جديد وعلي، بلسم للشعر بس صغيرة. شنو؟ 2 بربع. والله ريحته طيبة، ريحته طيبة. يلا، هاي كارتونة مخلي لك اياه على مود هيك تمسح بيها. شوف شنو هذا. عم ارجع ارجع، ما اعرف انا شنو هذا، بلسم للشعر. يعني شنو هذا؟ كتبونا بالتعاليق بنات، شنو بلسم للشعر؟ كن صار هنا جديد جديد، بس والله ريحته طيبة. هذا شيء جديد يا ولد. شنو؟ يا الله، صار بيدي. يلا، من الفرحة هاي ذبة وهاي احطه هنا ويا الهدايا واروح اغسل ايدي، امسحها واجيكم. من صدق كذي، بلسم والشعر، عشان بس يحط على الشعر يوقع شعرك. سو وخرنا بلسم الشعر من ديني، خلينا نرجع. والله ناخذ 8 اكياس نفتحها سوية وهاي ننهي الفيديو. صدق كذي، حتى الفيديو صار خايس من وراي السحبات التعبانة. طبعا هدف الفيديو شنو؟ انا متقصد اصرف هيك فلوس على هاي الشغلة حتى جاكم لا يوقعون بنفس الغلط، تمام؟ يعني الهدف من الفيديو ان الجهال شوي تتعلم. هاك كراتين، يعني هذا مال ايش؟ مال بسكت. هاي النوعية حاطي لك اياها هنا. يعني صدق كذي، وين مسوي هاي السحبة؟ بجميل الخاطر الله. هاك دعبله وحده، وهاي القراصة نفسها اللي سوت عندي جالي درزن قراصات. يابا، راح ابيع قراصات دعابل، من يجي يشتري كالعادة. طبعا ذن 8 اكياس اخر شيء انه ظلن. هاي كرتونة كالعادة، وهاي الساعة خوف كل الالوان توفرت. هاي الساعة عندها اصفر اثنين ووردي وحدة، وهاي خضرة لون جديد. دعاول اثنين كالعادة. فحبايب، انه الهدف من هذا الفيديو قلت لكم عليه. يعني تشوفون الفيديو والله ها تافه، لا مو تافه، على مود تتعلم. هاي لزقة شوية حلوة ينطلع بيها، وهاي دعابل اثنين كالعادة. اكتبونا جواب التعليق حتى نسوي سحبات شوية اقوى من هاي، بس انا متقصد جبت هاي حتى بعدين اجيب هاي كرتونة كالعادة، بعدين اجيب لكم شوية فيديو سحبات اغلى. والاغلى انا ترى نفس الشيء، يعني لو تشوفون اغلى وهاي وما حد يجيب من بالاسواقات، يعني يبيعونها ب 500، ب 750، عليكم مبلف في مناطق تنباع بيها، بس انه نفس الفكرة، شغلة تعبانة. يعني يطلع لك ذا ب1000 وذا بربع وذا 2 بربع. والله المسدس ابو اللزقات التعبان. شنو هاي؟ لزقة ودابل اثنين. خرب اني، راحت فلوسك يا صابر. لزقة ودعاول اثنين، حتى مليت. درزن لزقات عندي، درزن هذا المسدس ودرزن. يعني حطونا من هذا مال شعر، مدري شنو، البلسم، ايش اسمه. هاي كارتونة ترى، يعني مو تشوفون عبالكم هذي. ذهاب الاثنين وساعة كالعادة. لزقة دعبلة واحدة، لان ما صرفوا لما اثنين يخسرون. كيس مال دعابل خلص هنا. وهاي الهدية الأخيرة اللي خليناها بالأخير، بين مسدس مثل ذاك. أنا بالبداية عود كيفت بيها. وهاي باع هاي الكرتونة، طبعا ما ايش بيها، بايقينه، بطونا اياه، طلعونا اياه بسرعة. وهاي خلصت السحبة. تعال تعال خلينا نشوفكم ايش طلع. هاي صديق صديق والله. تعال خلينا نحسبها، خلينا نحسبها ايش قد يساوي عندنا، نقيمهن وقف الدعابل ذا وقع نسوي لنا كارثة. اللعبة زين. نطلعهن ونجيكم. طبعا مثل ما شفتوا هذا طلع اللي فتحتهن قدامكم وطلعن بالهدايا، والله العظيم ما مكذب ولا حاطهن من يمي ولا شايفهن ولا ما اعرف شنو. خاف تكتبوا لي بتعليق انا التعليقات التعبانه. هي هاي كانت بداخل السحبه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 لزقات حاطين، لان اذا يحطون 10 يخسرون ما تصرف. استغفر الله يا الله. وهذا المسدس ابو اللزقه طلع لي منه جيت 1 2 3 4 5، 5 مسدسات. هاي ابو اللزقه. قراصات زين ايش قد؟ 1 2 3 4 5 6، 6 قراصات. حلو. ساعات ايش قد؟ والله حسبوهم، كتبونا بالتعليق قبل ما نحسبهم. لا ما نحسب، حسبون يلا. وين ايش بيكم؟ 6 ساعات وثلاث اقلام من ذني. اذا يحطون 4 يخسرون، لان كلن ما يكتبون اصلا. ولو منك احط 10 بالجسم لانه هو ما يكتب. كيفين احط انا حبر مالي. وهذا بلسم شعر، بس هذا ما ادري شنو استفاد منه، كسباير ما ادري، حتى كسباير ما ادري. كيس دعابل. هاي الدعابل اللي طلعت مني هذني راح شو فتح بالمحل. طيب كم دعبل لذن؟ 37 دعبلة طلعت لنا. وهاي الشغلات اللي طلعت لنا بهذا الفيديو وبهاي السحبات التعبانة. فأتمنى من جهالكم تنصحوهم وما يشترون هي شغلات تعبانة، وخليهم يشوفون هذا الفيديو حتى يتعلمون. أني كنت متقصد إنه أصرف هالقد فلوس على هاي الشغلة، اشتريت درزن كامل، بس أنا متقصد أفتح هاي الهدايا قدامكم حتى جهالكم تتعلم وجهال أخويا لين تعبونا من هاي السوالف تعبانة. يشوفون الهدايا يظلون اشتري هاي اشتري. حبيبي هاي يطلعوا هاي السوالف تعبانة، روح كلها كيكة أحسن لك تفيدك، أو شيبس أو شربت أو من هاي الحلايات، فممكن تفيدك أكثر من هاي، لأن ذني هم يضرن، بس ممكن يفيدنك أفضل من ذني. ذني شنو الاستفادة منها؟ هاي قراصة كل واحد ما عنده طفل ما مشتري له قراصة، أو هذا المسدس وحتى تعبان صغير ما يسوى. لو هذا شو استفاد منه؟ هو قاعد ايده فركت هيك صارت ايدي شامبو ما شنو. لو هاي الاقلام اللي ما تكتب، لو هاي الساعة التعبانة اصلا ما شلون حتى اذا شكل، لو هاي اللزقات كلها طفل ومنه، وهاي يمكن بس بين 2 لو واحدة حلوة. هاك بربك لزقة خضراء، هاي السنة لزقة. فالمهم اذا حبيتوا هيك فيديوهات كتبونا جواب التعاليق حتى نجيب سحبات اقوى من ذني، وهم اللي جاي تطلع لكم بالمحلات اللي تشوفون قدامكم. اذا حبيتوا هيك فيديوهات كتبونا جواب التعاليق حتى دائما نجيب درازن مال هي السحبات ونفتحها قدامكم، لان انا متقصد اجيب هي الشغلات حتى شنو؟ حتى تفتهمون وتطلعون على هيك امور، لان هاي الشغلات مال السحبه وضعيتها كلش تعبانه. فلهنا انا وخلص الفيديو، اتمنى يكون عجبكم. ففي امان الله، ونشوفكم بالفيديوهات الجايه. مع السلامه.